يصدح في البلاد. صوت معروف سعد يصدح في البلاد، مناديا الشباب والنساء والرجال من كل المناطق والطوائف والفئات الاجتماعية. 44 عاما والنظام يعلن عداءه لنهج معروف سعد. 44 عاما وأنتم تعلنون وفاءكم لنهج معروف سعد. الواقع المدينة المتراجع، والحل اللي عنا منقوله هلا منطرحه قدامكم، أن تفتح ملفات ويبدد الضباب من حولها، وأن توضع فوق الطاولة للتباحث فيها والوصول إلى حلول، والحلول ممكنة بكل الأحوال إن وجدنا تجاوباً أو لم نجد تجاوباً. فإن دورنا في رفع الصوت في مجلس النواب وفي الشارع سيتواصل، ورغماً عن ترامب ونتنياهو، فلسطين لا بد ستنتصر. كما نؤكد لإخوتنا الفلسطينيين في لبنان أننا سنبقى صوتهم المدوي من أجل الحصول على الحقوق الإنسانية والاجتماعية. نجدد العهد لروح الشهيد معروف سعد، عهد مواصلة استلهام نهجه والسير على خطاه، عهد الاستمرار في النضال دفاعا عن لبنان وحقوق الشعب اللبناني، ومن أجل تحرير فلسطين ونصرة قضايا الأمة العربية.